السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا يا حبايبي شوفوا كده. بنعمل البصل بنخزنه في قلب الأرض، ما بنروحوش البيت لأن بيبقى أخضر وبيبقى كتير في الجرن كده. بنعينه وهو بنفرده ونرصه بصلاية بصلاية اهو يا حبايبي. يا رب يبقى فيديو كده سهل وخفيف عليكم. بصوا البصل شكله جميل ازاي في قلب الأرض اهو. اهو يا حبايبي بصوا البصلايه بسم الله ما شاء الله. بصوا ولا مهويه بقى ان هي كده هتزرع ولا الكلام ده كله. بصوا بصله صايمه اهو يا حبايبي. بصوا البصلايه، بصوا جمالها وحلاوتها اهي. نجيبه كده ونعمله كده يا جماعه. احنا بنخزنه بالعرش بتاعه كده ونروح قاطعينه كده اهو ونروح واخدينه. بناخد بيتنا على قد احتياجنا. بصوا اهو، اللي يشوفه يقول ما فيش بصل، لكن بصوا البصل يا حبايبي اهو. بصوا البصل اهو. بصوا بسم الله ما شاء الله عليها بصلايه. دي خزين جوزة 12 شهر. ده احنا بنخزنه من السنه للسنه في قلب الارض كده. بيبقى اهو بيبقى صايم عشان كده بيصفى اهو يا حبايبي. طبعا دي لو شاربه ميه كتير كنتوا تبصوا تلاقوها بقى تضرب وتبقى وحشه كده، لكن لا. بصوا البصلايه الكبيره كبيره والصغيره صغيره. بصوا اهي. بصوا البصلايه عامله ازاي اهي. بصوا الحلاوه. وانت يا ام اسلام مخزناه تحت شجره موز ولا ايه؟ ولا ده عشان يضلل عليه؟ المزايا اهي. عشان يضلل عليه المزايا اهي. لا خير ربنا الحمد لله وهو. والارض بصراحه شكلها جميل جدا. كفايه كده الواحد يبقى قاعد هنا في راحه نفسيه. بصوا البصلايه يا حبايبي. بصوا اللي تلاقوها فاضيه من هنا كده تعرفوا ان دي نظيفه. بصوا البصلايه مدوره ازاي اهي. انت عامله الجرن بتاعك تحت شجره الجوافه عشان الضله يعني. بصوا البصل عشان الصيف ما يبوظوش. بصوا ولا النطره تبوظوش. بصوا البصل بسم الله ما شاء الله حاجه زي العسل. وبصوا منظر الارض بس كفايه كده. وابو ابراهيم بيرش القمح اهو عشان الحشرات طبعا اللي بتبقى واقفه عليه والحاجات دي ما يبقاش ضرير. والحشيش والحاجات دي كلها اهي. طبعا احنا البصل دي يا حبايبي بنخزنه من السنه للسنه. بصوا البصلايه بصوا اهي يا حبايبي. انت بتعملي ايه بقى وانت بتخزنيه يا ام اسلام؟ بنروح مقلعينه وسايبينه ساعتين 3 4 كده في قلب الارض، ونروح محولينه من قلب الارض. مثلا بنبقى زارعينه زي كده. ده توم يا حبايبي، ده كده توم. البصل ورا شويه اهو. بتقومي تروح عنده ولا؟ اهو تعالوا. وبعد كده بقى بترصيه بقى جنب بعضه بعرشه بحاله. بنرصه عشان القرش يمصوا فيه والبصلايه بتكبر شويه تاني بعد. راس البصلايه بصوا بتبقى كده طبعا خضراء، العرش بيبقى اخضر جامد. لمعي لهم شويه على ايدي. لا اهو بص اهو كده. بصوا بنرصهم كده طبعا وهو اخضر ونروح حاطينه كده، ودي جنب منها ودي جنب منها كده. رخرة بيقعد بالسنة. والقرش دي بينشف بقى بالسنة يا حبايبي، وسنة و3 اشهر كمان. يعني الناس كلها يبقى عندها بصلها بيزرع يا حبايبي. وده بتاعنا بصوا اهو. ليه بقى؟ متخزن صح، مش مثلا حطيناه على بعض. اهم حاجه تخزنيه مظبوط. لما بيتحط على بعضه وهو اخضر بيسخن يروح معطن، يزرع بقى بسرعه. طب ما توري لهم الثوم الاخضر بقى والبصل الاخضر. هوري لهم الثوم الاخضر والبصل الاخضر اهو. والحمد لله خير ربنا كتير وكل حاجه زي العسل. ربنا يرحم ابويا رشاد يا حبايبي. يلا سم يا حبايبي. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. قدم كده يا ابو اسلام. ده كرنب يا حبايبي، ده كرنب. ده توم اهو. بصوا التوم لسه مزروع وبسم الله ما شاء الله حلو اهو. دي طبعا بنيجي نعمله لازم ما يبقاش فيه حشيش، نروح عاملين كده اهو كده اهو كده. التوم بسم الله ما شاء الله عليه عسل. والقمح اهو يا حبايبي اللي بيترش ده ابو ابراهيم بيرش اهو.
وطبعا دوت خط كرومب كده احنا زارعينه للون نصيب، يعني احنا بنحشي صراحه، بس اللون نصيب في حاجه بياخدها اي حد ما يشرطش بقى. والقمح اهو، بصوا الارض جميله جدا اهي. ده التوم يا جماعه. تعالى بقى يا ابو اسلام نوريهم البصل ورا كده اهو يا حبايبي. بصوا ده بصوا التوم اهو، ده البصل. بصوا التوم اهو، البصل اهو. بصوا يعني الخط ده بصل اهو، ده توم. ده كده توم يا حبايبي. بصوا ده بتبقى ورقته مفتوحه كده، لكن ده بصوا تبقى الورقه بتاعته مقفوله. ده بصل، ده كده بصل. وده بنجر من البنجر الاحمر اللي هو بتاع السلطه اهو. بصوا بيبقى شكله جميل ازاي في قلب الارض برضو اهو يا حبايبي. البصل اهو، وريهم البصل يا ابو اسلام. دي اللي قدامكم ده بصل. طبعا احنا بنستنى لما بيكبر ويجي نقلعه، ايه بيبقى يعني حلو. واهو الغله وراكوا اهي، والموز اهوت، وكل حاجه الحمد لله في نعمه وفي خير الحمد لله. الله يرحمه بيه رشاد ويحسن اليه ويجعل مأواه الجنه يا رب. اهو يا حبايبي، والغله هيت، وكل حاجه جميله جدا اهي. اهو يا حبايبي ده برسيم، زارعينه برضو لمعزه الفرخه لاي حاجه. زارعين حته ان يعني ايه يبقى عندنا الارض نستفيد بها بجميع الاحوال. صوره ياسر اهو. اهو يا حبايبي ده برسيم. يلا اهو ده برسيم. بصوا امال الزراعين ايه دي يا ام اسلام اللي على الجسر دي، اللي على القناية، اللي على ده القناية نعناع ده؟ فين النعناع ده اهو. عشان يحطوه على الشاي ولا؟ اه، ودي السريس؟ وللاطفال امال ايه المغص الخاص اللي بتاع اهو. بصوا ده ده ايه ده؟ نعناع يا حبايبي. بصوا جميل ازاي اهو. اهو بصوا ده نعناع. دي خبازه يا حبايبي اهي. بصوا اهي، دي خبازه. شوفوا الورقه بتاعتها مدوره وجميله اهي. ده خس برسيم. ده كانت امهاتنا الله سريس، كانوا بيقولوا عليه يرحمها سريس. كانوا بيقولوا عليها سريس. كانوا ياكلوه بالجبنه القديمه صحي جامد ده. صحي ومفيد لمرضى السكر والقولون والقلب وكله. هو الخضار اصلا عامه حلو للقلب اهو يا حبايبي. ده سريس. ده اهو نعناع اهو. والبصل اهو، والثوم اهو، والكرنب وراكوا اهو، والكرنب اهو. كل حاجه زي العسل اهي. اهي دي الغله يا حبايبي اهي. شوفوا الخضره. هو يعني فيديو كوكتيل من تخزين البصل للبصل الاخضر لكله اهو. اهي يا حبايبي شوفوا الغله عامله ازاي اهي. تعالوا بقى لموضوعنا البصل تاني اهو. تعالوا شوفوا احلى زرع الغله، احلى زرع اهي. خير بلدنا. الذهب الاصفر. خير بلدنا ده يا ده جماعه. الذهب الاصفر ده. ده خير، ده رزق، بركه، يمن علينا وعلى أمة محمد كلها يا رب، وتجعلها سنة سعيدة على الجميع يا رب. انت عامله استراحه هنا يا ام اسلام صح؟ لا دي هوريها لهم فيديو تاني. تعالى يا ابو اسلام، تعالى نرجع لبصلنا تاني. اهو كده يا جماعة.
عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير وتكتبوا لي في الكومنتات بتاعتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا احلى مشاهدين.